ماشي انت. اه. نوض شوف، نوض شوف رفيق. والله غير صح، الله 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 الله. وش بالك؟ ها؟ وش بالك درك هو؟ يا وش بالك؟ بان لي جندي صنصندي. جنود هديل. والله بان لي جندي. هذا رفيق، عقلته عقلته عقلته، انت قل. هذا قدوة جيني. هذه الفرقة تاعك. السلام عليكم، سلام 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 سلام. تفضلوا تفضلوا تفضلوا، اهلا وسهلا. لز لز برك، لز لز. مرحبا مرحبا. يا ربي واحد. مرحبا. رفيق، وراهو الشيخ تاعو؟ خويا رئيس الجمعية. مرحبا بك، مرحبا بك. اربح بصلاة محمد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام يا خير الله. زيدوا نهار الاخراني هدايا يوم الاثنين في الليل، زيدوا ارواحوا هكذا، رانا راكم مدعوين. يعني شرفوا المنطقة تاعكم، شرفوا منطقة بوسعاده، قولوا باللي رانا هنا، قولوا باللي عندهم تقاليد، عندهم ناس، عندهم شباب ما شاء الله عليكم. يا خويا كل واحد كل واحد يساهم، كل واحد يتضامن بالشيء اللي يقدر عليه. باللي كاين كيما هذا الانسان الطيب قال لي ما تقولهاش mais لازم نقولها، عاونا كاع ب la décoration تاع الحانوت تاعو. كاين عباد واحد اخرين عطاونا ال ciment، كاين عباد عطاونا الرمل، وانتم اضعف الايمان ارواحوا بالقنابل تاعكم. قنابل ولا شنو؟ بنادق. بنادق. اسكت دقيقة، عاودوها دقيقة. وانتم ارواحوا بالبنادق تاعكم. هذه حفلة، وهذا هو الجزائري، وهذا هو ناس بوسعاده. جمعية هديل كرمت الفريق في الفاتح من نوفمبر، حيث أبوا إلا أن نشاركهم الاحتفال. نعاهدكم يا ضحايا الكفاح بأن على العهد حتى الفلاح.